بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما، وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء وباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكل شر. اللهم نسألك بما عفوا وعافية، إنك قلت وقولك الحق، أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له، وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم، واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمعة صلاة تتولى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على الياسين، سلام على نوح في العالمين، وسلام على المرسلين، وسلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما، وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت
عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء وباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكافر وكل شر. اللهم نسألك بما عفوا وعافيا إنك قلت وقولك الحق أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمعة صلاة تتولى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على نوح في العالمين وسلام على المرسلين وسلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما. وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء وباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكل شر. اللهم نسألك بما عفوا وعافيا إنك قلت وقولك الحق أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمعة صلاة تتولى
وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على نوح في العالمين وسلام على المرسلين وسلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما. وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء وباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكافر وكل شر. اللهم نسألك بما عفوا وعافية. إنك قلت وقولك الحق أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمعة صلاة تتولى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على نوح في العالمين وسلام على المرسلين وسلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر.